هلا خلونا نحط الميك اب. ان شاء الله تكونوا بخير بصحه وعافيه وكل شيء تمام. انا فيكتور رجعت لكم بفيديو جديد، وفيديو اليوم راح يكون حفله عيد ميلاد. انا لسه ما حضرت حالي وانا كثير متاخره، فقلت ليش ما اعمل كمان مقدمه قبل ما انه اجهز حالي. وهلا راح اجهز حالي هيك قدامكم شايفين حبايبي. هلا راح اشارككم شغلاتي اللي انا راح اعملها وشو راح احط ميك اب وهيك. ما راح احكي كثير حبايبي. اذا كنتوا جداد على القناه واول مره تشوفوا القناه لا تنسوا انكم تشتركوا على القناه وتفعلوا زر الجرس، وكمان تحطوا لي لايك وكومنت وتشتركوا على الانستغرام اذا انتم مش متابعيني في الانستغرام، لاني بنزل ستوريات بشكل يومي. هلا حبايبي ما راح احكي كثير وخلونا نبلش الفيديو. هون حبايبي انا حبيت فرجيكم شو الشغلات اللي بدي البسها. هون انا عندي هدول الاحذيه الاثنين، انا ملخبطه بيناتهم ما بعرف اي واحد منهم رح البسه، بس في الاخير انا قررت اني البس هاد اللي هون من الامام. وهون انا رح استعمله لاني بدي اعمل ستايل شعري كانه هيك مموج. وهذا تاج حبايبي، انا كتير كنت حابة اني اشتري واحد، بس ما لقيت في اللون الاسود، ما في ابدا لون اسود. فانا قررت اني هيك اغامر واجرب اني اعمله لحالي، وفي الاخير طلع كتير يجنن. للاسف حبايبي انا اسفة انا معي برد. انا كتير اسفة حبايبي لانه انا ما نزلت لكم الخطوات كيف عملته، لانه اول مرة كنت جربته. بما انه هو نجح معي، اذا حبيتوا اكتبوا لي في الكومنتات، انا رح انزل لكم اياه على قناتي الاولى. وهون انا فرجيتكم الاكسسوارات اللي رح احطها كمان. وبمناسبة هي حقائب ميك اب، انا منزله فيديو جولة في حقائب ميك اب، رح اترك لكم الرابط في صندوق الوصف اذا حبيتوا تشوفوه طبعا. وهذا حبايبي اسفة حبيبي، وهذا الفستان يلي راح البسه هو كتير بسيط. انا ما حبيت هيك البس شي يكون كتير ما بعرف كيف لكم اياه، بس انا حبيت البس بكون ستايل يكون بسيط. حبيت كمان انه خلي كل شي يكون في اللون الاسود. وهلا حبايبي خلونا نروح نشوف كيف راح يكون ستايل الاخير، وخليكم لنهاية الفيديو. وهلا حبايبي انا لبست الفستان زي ما انتم شايفين. هاي التفاصيل ما كانت مبينة لانه اسود. هو كتير حلو هذا الفستان، هو هيك بسيط وكتير حلو. وهلا خلونا نحط الميك اب. بما انه انا حاطه ماسك فيني اشيله، مشان هيك انا راح احط بس هلا الفونديشن. حطيت الفونديشن سوري، وهلا راح احط الاي شادو. هيك يكون فاتح، ما بدي احط هيك يكون داكن شي يكون داكن، لانه انا اوريدي لابسه كل شي اسود والاكسسوارات رح تكون سوداء وهيك، فمشان هيك انا رح احط لون يكون فاتح. اول شي انا رح اشيل هيك غرتي حتى يبين الميك اب. هيك رح اشيل غرتي كاني رح قصه وهيك. بدون ما احكي كتير خلونا نبلش فيديو، لاني انا اوريدي كتير متاخره.
حبايبي أنا الصوت انشال من هذا الفيديو، فمشان هيك أنا عم أسجل لكم صوت من جديد. شو بدي أقول لكم، بشكركم كتير إنكم شاهدتوا كل الفيديو ووصلتوا لهي لنهاية الفيديو. شو بدي أقول لكم، أتمنى إنكم تشوفوا كل الفيديوهات اللي أنا عم أنزلها على قناتي، لأن جد هي فيديوهات كتير حلوة. وشو بدي أقول لكم، ديروا لي بالكم عن حالكم، وشوفكم الفيديو الجاي. ولا تنسوا كمان إنكم تتابعوني على الانستغرام، حط لكم كل الروابط في صندوق الوصف. بحبكم كتير، ديروا بالكم عن حالكم ويلا.